السلام عليكم. اليوم غنخدم معكم الدرس اللي كاين في لاباج 119 exprimer son point de vue وبالتوفيق ان شاء الله. نتمنى تفهموا مزيان، واللي ما فهم شي حاجه يخلي ليا في كومونتير ونشرح ليه. السلام عليكم. اليوم غادي نديرو الدرس ديال exprimer son point de vue، يعني التعبير عن الرأي، كيفية استخدام وشنو هما التعابير اللي كنحتاجو باش كنعبروا على الرأي ديالنا. نبداو نقراو دابا. j'observe et je découvre. قالك هنا أنس، هند et أيوب sont des membres d'un club de lecture au sein de leur collège. Voici le forum où ils partagent leur point de vue sur des nouvelles et des romans policiers. لي لو رافي. قالك هنا أنس وهند وأيوب sont des membres، يعني هما أعضاء أعضاء ديال النادي القراءة في الكوليج ديالهم. voici le forum où ils partagent، يعني في هذا المنتدى هذا هنايا غادي بارطاج، يعني غيتقاسموا معنا الرأي ديالهم في هاد الغموض اللي قراوه هي سميتها نوفيل بوليسي. نبداو نشوفوا دابا الرأي ديال أنس قالك سيت نوفيل بوليسي اي فريمون اور دو كوما، يعني قالك هاد نقرا كلشي وعاد نولي نشرح لكم. une très bonne intrigue, une enquête captivante et des personnages attachants. Bref, une vraie bonne surprise. Personnellement, j'ai eu grand plaisir à la lire. J'ai adoré. نمشيو لهند. هند قالت tu as raison, on y prépare l'enquête. Je ne l'ai pas lâché du début à la fin, car tellement réalisé qu'on se dit que ça pourrait vraiment arriver. Un vrai coup de cœur. أما بالنسبة لأيوب فهو قال moi je ne suis pas d'accord. Ce noveliste, je le trouve ennuyeux et ses nouvelles finissent par se rassembler et que du coup on les oublie à peine terminé. دابا نشرحها لكم. بالنسبة قالك سيت نوفيل بوليسي اي فريمون اور دو كوما، يعني قصة، يعني هاد القصة هادي يعني غير عادية. اور دو كوما يعني جاتو غير عادية هاد القصة البوليسية. ان تري بون انتريك يعني عجباتو جميلة بلو تريك ديالها. ان انكيت كابتيفون، يعني كابتيفونت يعني جذابة، جاتو زوينة يعني جذباتو. اي دي بيرسوناج اتاشو، يعني حتى الشخصيات ديالو جاوه متناسقين. بريف قالك باختصار ان فري بون سيربريز، يعني عجباتو بزاف. قالك بيرسونيلمون يعني شخصيا، يعني هذا هو هاد بيرسونيلمون كنستعملوها ملي كنبغيو نعبروا على شي حاجه، يعني بوين دو في. بيرسونيلمون جي اي غران بليزير على لير، يعني عنده الشرف انه يقرا هاد الغومو هادي. قالك جي ادور يعني عجباتو بزاف. اما بالنسبه لهند فهي قالت له عندك الحق، تي غيزو اون اي بري بار لونكيت، يعني هي تقبطات في داك التحقيق، يعني قبطاتها لا غومو. جو نو لي با لاشي دي ديبي على فا، يعني ما قدراتش انها تسمح فيها من الاول حتى التالي، يعني قرا يعني جذباتها. car tellement réalisé qu'on se dit que ça pourrait vraiment arriver. Un vrai coup de cœur. قالت له لحقاش حسيت بها انها واقعيه وممكن توقع بصح، يعني ان فري كو دو كو يعني عجباتها بزاف من النظره الاولى ديالها. نمشيو دابا لايوب. ايوب قال لهم
moi je ne suis pas d'accord يعني أنا ماشي معكم يعني أنا يعني ماشي d'accord ماشي معكم. Ce neveu liste je trouve ennuyeux et ce neveu finissent par se rassembler. قالك هنا قال لهم هذا الكاتب هذا كيجيني بانه يعني ممله سي نوفيل في نفسه يعني بحال الا كتعاود الحاجه والقصه اللي كتقراها بحال هكذا يعني حتى كنسى راسي انني كنقراها يعني ما عجباتوش. هذا هو الراي ديالو. دابا نمشيو جو كومبرون لي كيسيون. قالك ريبون او كيسيون يعني جاوب على هاد الاسئله اجيب عن الاسئله. كي ديسكوت سور لو فورم قال له كي ديسكوت سور لو فورم يعني من يتحدث في هذا الفورم يعني من هم الذين يناقشون. شكون اللي عندنا كيناقشوا؟ انس هند ايوب. كي ديسكوت سور لو فورم يعني ثلاثه ديال لي بيرسوناج. السؤال الثاني هنايا قال لك دو كوا ديسكوت دو كوا ديسكوتيل يعني علاش كيتناقشوا. ils discutent à des nouvelles policiers يعني كيتناقشوا على هاد القصة هادي اللي سميتها نوفيل بوليسيو. qu'est-ce qu'il exprime قالك على ماذا عبروا يعني علاش كانوا كيعبروا من كانوا كيتناقشوا. ils expriment leur point de vue يعني كانوا كيتناقشوا كل واحد كيعطي الرأي ديالو. هذا هو لا ريبونس ديال هاد الأسئلة هادي. هنا في السؤال الثاني قال quelle opinion Anas, Hind et Ayoub portent sur la nouvelle policier يعني قالك ما هو رأي هند وأنس وأيوب بخصوص هاد القصة هادي. غنقولو دابا أنس porte un opinion favorable ou positif يعني بوزيتيف يعني مزيانة. وها شنو قال باش تاكدوا انه شنو قال هو يعني في ديك الجمله ديال personnellement j'ai eu grand plaisir à lire يعني هو كان فرحان انه قرا هاد القصه. اما هند هي porte un opinion favorable او positif. القول اللي قالت باش كيأكد هاد الشيء بانه favorable هو تيا غيزو un vrai coup de cœur يعني هاد القولة هادي كتأكد بأنها عجباتها القصة. بالنسبة لأيوب هو اللي مختلف عليهم يعني ما عجباتوش القصة. شنو قال شنو غنقولوا بورتي ان اوبينيون ديفافورابل او نيجاتيف يعني نيجاتيف. شنو هذه كتأكد الجملة اللي كتأكد في لوبينيون ديالو بوين دو في ديالو هي moi je ne suis pas d'accord. ملي قالنا moi je ne suis pas d'accord يعني هو ما متفقش معهم نهائيا. بالنسبة للسؤال 3 قال لك souligner les outils de la langue qu'ils on utilise pour exprimer leurs opinions يعني قال لك سطر على دوك الادوات اللغويه اللي استعملوا باش يعني استخدموا لوبينيون ديالهم يعني الراي ديالهم. عندنا personnellement tu as raison و je ne suis pas d'accord يعني هادو سوليني عليهم يعني نسطروا عليهم. ونمشيو للكاتريام قالك اسوسي chaque énoncé à la situation qui convient يعني قالك جمع كل انونسي عندنا انونسي وعندنا لا سيتياسيون نجمعوا بيناتهم يعني اللي كل حاجه باش يناسبها. نمشيو الانونسي نمشيو الاولى قالك un critique de cinéma dans son opinion sur un film policier يعني قالك الناقد السينمائي عطى الرأي ديالو sur un film policier يعني على فيلم بوليسي. شنو هي اللي اللي غنمشيو لهاديك اللي جو بونس هانتوما تشوفوا في الصوره كيف ما مبينه. جو بونس كو سي ان سوبر فيلم دو Guianist magnifiquement mise en scène emplie et accompagnée d'une musique qui s'accorde totalement avec l'ambiance et une vraie réussite. هذه هي الجملة اللي كتبين بأنه يعني اللي كتناسبها.
نمشيو للثانية. un écrivain donne son avis sur les avantages de son métier. يعني قالك هنا الكاتب عطى الرأي ديالو على مميزات سون ميتي، يعني المهنة ديالو هي الكتابة. شنو اللي كتناسبها هي en ce qui concerne je crois que écrire une nouvelle policier est un exercice qui nous aide à développer notre logique. يعني قالك بالنسبة لي هوايا كيظن بأن الكتابة ديال قصة يعني بوليسية est un exercice، يعني هو تمرين كيساعدهم باش يقويو ويطوروا ديفلوبي، يعني يطوروا نوتر لوجيك، يعني المنطق ديالهم. بالنسبة آخر حاجة هي un journaliste exprime son opinion sur le phénomène des enfants soldats. يعني هنا الصحفي عبر على ظاهرة الأطفال الجنديين. الجمل اللي كتناسبها هي سي تريست، لا سيتياسيون ديالها يعني سي تريست تري تريست. à mon avis exploiter les enfants dans les guerres est un crime horrible. يعني هنايا يعني قال حزن، يعني حزن يعني جا حزن كبير. قالك بالنسبة ليه اكسبلواتي في الرأي ديالو استعمال الأطفال في الحروب جريمة شنيعة. نمشيو دابا جو روتيان. قال كومبليتي لا كارت مونتال سويفونت، يعني أعمر هاد لا كارت مونتال بلي وافقها. نقولو جو يمكننا نقولو جو فوا كو، يعني أرى أن، جو سوي داكور، بور موا، je pense que, je ne suis pas d'accord. pour ma part ما كاين هنايا. نتمنى تكونوا فهمتوا مزيان هاد الدرس، وبالتوفيق، وما تنساوش ليا الاشتراك